الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاد صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأيها المؤمنون أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله فافعلوا ما أمركم الله وانتهوا عما نهاكم الله فإن العاقبة للتقوى وإن الجنة أعدت لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا وإن النار لمن اتبع الهوى ولو كان حرا قريشيا أيها الأخ الكريم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك أيها الأحباب نحن في موسم الانتخابات أدوا أمانكم بالصدق ولا يسب أحد ولا يسب بعضكم بعضا ولا تنابزوا بالألقاب ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين ولا تحسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره وتوبوا إلى الله توبة نصوحا واتقوا الله حق تقواه لعلكم تفلحون جعلنا الله وإياكم من الآمنين الفائزين وادخلنا وإياكم برحمته في عباده الصالحين فإن أحسن قصص المؤمنين وأبلغ مواعظ المتقين كلام رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف
والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ صدق الله العلي العظيم. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وعصمنا وإياكم برحمته من الشيطان الرجيم. وأقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم واستعفيه عني وعنكم وعن جميع المؤمنين والمسلمين أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله على كل حال وأعوذ بالله من حال أهل النار. أحمد الله سبحانه وتعالى على نعمه حمدا كثيرا وأشكره على جوده وفضله شكرا جزيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بشيرا ونذيرا. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد فأيها المؤمنون بالله أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده وافعلوا ما أوجبكم الله وتركوا ما نهاكم الله. وصلوا على سيد الكونين محمد صلى الله عليه وسلم فإن الصلاة عليه وسيلتنا إلى الله المنان. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أئمة الدين هداة المتقين خصوصا عن أولهم وأحقهم في الخلافة أفضل البشر بعد الأنبياء على التحقيق أمين المؤمنين أبي بكر الصديق وعن ثانيهم في الخلافة العادل الأواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب وعن ثالثهم في الخلافة جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان وعن رابعهم في الخلافة إمام المشارق والمغارب
المغارب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعن السيدين الحسن والحسين، وعن الشيخين عمي نبيك حمزة والعباس، وعن بقية أصحاب رسولك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. طيب ثراهم واجعل الجنة مأواهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءنا وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نحن عبادك الضعفاء الفقراء المساكين، فاغفر لنا جميع ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تفضحنا، اللهم لا تعذبنا، اللهم لا تضيقنا، اللهم لا تمزقنا بين رؤوس الخلائق لا في الدنيا ولا في الآخرة. اللهم أعزنا وأهلنا وعلماءنا بعزتك يا عزيز يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم لا تشف غلقنا بالنار ولا تجعلنا من حطب النار، فإنها بئس الدار وبئس المثوى وبئس القرار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.